إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسترضيه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله رب العالمين سبحانه. الله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إله؟ الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه. الطير سبحه والوحش مجده والحوت نجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه. والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد يعصى وينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا مصطفى ولا أنت ساكن مهجتي، روحي فداك وكل ما ملكت يدي، وسعادتي ألا بغير دينك أقتدي. لك معجزات باهرات جمة، وأجلها القرآن خير مؤيدي. ما بدلت أو حرفت كلماته، شلت يد الجاني وتاه المعتدي. اللهم صل على الحبيب المصطفى، واجعله شفيعنا يا رب بفضلك في غدي. أما بعد، فيا أيها المؤمنون عباد الله، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه. ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن يمتعنا بالصحة، وأن يبارك لنا في أولادنا وفي ذرياتنا وفي زوجاتنا وفي أمهاتنا وفي آبائنا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره الإسلام. قيل: وما هذا الشرح يا رسول الله؟ قال: نور يقذف به في القلب. قالوا: فهل هذا النور من علامة تعرف؟ قال: نعم، الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيعلمنا إن إحنا السعادة الحقيقية فيما قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنما الدنيا كلها بما فيها زائلة. عشان كده نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يوفقني ويوفقكم، وأن نقول من أهل الآخرة، وأن نزهد في الدنيا كما علمنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعشان كده سيدنا النبي بيقولنا في الحديث: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره الإسلام. قيل: وما هذا شرح رسول الله؟ قال: نور يقذف به في القلب. قالوا: فهل هذا النور من علامة تعرف؟ قال: نعم، الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت. نستعد للموت قبل أن يأتينا ملك الموت. إنما احنا بندننا مسكين، كل واحد فينا ماسك في الدنيا بإيده واسنانه، ويقول لك إيه؟ أني اللي بعد مني مش مهم. مع إن أنت مش هتدايم للدنيا. لو كانت الدنيا دامت، قدمت ليا، قدمت لأبويا، قدمت لجدي، مش كانت توصلني. لو قدمت الدنيا قدمت للي قبل مننا، مش كانت وصلت لنا. انما احنا النهارده مفكرين ان الدنيا وبنمسك فيها بايدينا وبسناننا، مع ان سيدنا النبي بيعلمنا ان الدنيا فيما قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن يرد الله ان يهديه يشرح صدره الاسلام. قيل: وما هذا الشرح يا رسول الله؟ قال: نور يقذف به في القلب. قالوا: فهل هذا النور من علامة تعرف؟ قال: نعم، الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت. لخصها لنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا. أما أهل العلم وأهل الحديث قالوا لنا إن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيشرح لنا سبيل سعادة المسلم في الدارين، في الدنيا وفي الآخرة. تلخيص الكلام إن ده كلام سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيشرح لنا سبيل السعادة. الناس بتفكر بقى السعادة في منها سعادة وهمية وسعادة حقيقية. السعادة الوهمية اللي احنا بنعيشها في الدنيا وبنفكرها ان هي سعادة مال ومنصب وشهرة. السعادة الحقيقية لخصها لنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثين اتنين هنقولهم في نهاية الكلام بأمر الله سبحانه وتعالى. ولكن نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يعلمني ويعلمكم أن هذه الدنيا، وأن يفهمني ويفهمكم أن هذه الدنيا زائلة، لا تبقى لمخلوق على ظهرها، ولا يبقى منها شيء. لو كانت دامت مش كانت وصلت لك. تذكر هذا الكلام: لو كانت دامت لحد قبل منك مش كانت وصلت لك. لو كانت الدنيا تدوم لدامت لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خير البشر. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وبقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها، وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي
البعض منا بيظن إن السعادة في المال سعادة وهمية، السعادة في المنصب سعادة وهمية، السعادة في الشهرة سعادة وهمية. طب إحنا بنمسك في السعادات الوهمية، السعادة الوهمية، وبنسيب الحقيقية ليه؟ عشان خاطر إحنا الدنيا غرانة، كل واحد مغرور بدنياه وبملذاته وبشهواته ومفكر إن دي سعادة. أول حاجة المال. ماذا فعلت بمالك؟ ماذا أعددت بالمال؟ هل أنت الدنيا المال ده لما ربنا يعطيك مرض أو يصيبك بمرض، المال ده هتشتري بالصحة؟ مش هتعرف تشتري بحاجة. الناس بتلاقيها كتير في المستشفيات، المال مش نافعهم، بيبقى معاك الواحد من دول ومش نفعه ماله ولا نفعه جاهه ولا نفعه سلطانه. كل واحد فينا الدنيا بتاعته إلى زوال، إلى زوال. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. نتعلم من الكلام ده ولا نحافظ على الكلام ده ونحفظ منه ونحافظ على أنفسنا؟ يقول لك رب العباد سبحانه وتعالى: ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. إحنا النهاردة ولا بكرة بيبقى معانا المال وبنتصدق بيه، يجي واحد من اللي بره يقول لك: يا أخي أنت هتدي فلان، ده فلان ده في بيته سعيد، ده فلان بيته مش عارف إيه، ده بيقعدوا يضحكوا، ده بيقعدوا ياكلوا، ده بيقعدوا يشربوا، ده بيقعدوا. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. تلاقي جاي لك واحد من بره كده، أنت ممكن تبقى أنت طالع وتطلع الخير، تلاقي جاي لك واحد يقول لك: يا أخي انت هتودي فلان، يمنعون الماعون، بيمنعوا. طب انت ما انتش دافع حاجه، ما انتش غرمان حاجه، ما انتش يعني. طب انت لما انت هتوفر، هل المعجون انت هتاخده هتطلعه لواحد فقير تاني؟ لا، يقول لك اصل انا بوفر لك. الناس اللي هم في الشركات يبقى مطلعين مبلغ مالي للعمال اللي في الشركه، يجي واحد يقول لك اللي هو المشرف او الاشراف او غيره، يقول لك فلان مخصوم له مش عارف ايه، فلان مش عارف ايه. تلاقي المال، طب انت بتجمع مال، طب وفي الاخر هتاخد معاك في الكفن وانت ماشي؟ ما في الكفن مش له جيوب، الكفن مش له جيوب. انت وانت ماشي بتسيب كل حاجه. عندما يموت الانسان منا يذهب وراءه المال والاهل والعمل، وعندما يصل الى قبره لا يدخل معه الا عمله. العمل، العمل هو اللي داخل معاه. عملك إن كان حلو هتتحسب عليه، إن كان شين هتتحسب عليه، إن كان صح هتتحسب عليه، إن كان غلط هتتحسب عليه. شوف أنت بقى، كل واحد فينا بقى لما بيجي يروح الحج بيكون مجهز نفسه، لما بيجي يروح العمرة بيكون مجهز نفسه، لما بيجي يروح يشتري بيت بيكون مجهز نفسه، لما بيجي يروح يشتري أرض بيكون مجهز نفسه، لما بتروح أي مكان بتكون مجهز نفسك. ولكن لما أنت عارف من يوم ما انولدت إن أنت داخل رايح فين، هتقابل ربنا، جهزت نفسك؟ لا، بتجمع مال. طب المال، ما احنا قلنا مش بيخش معاك الا العمل، يرجع الاهل والمال. العمل بيخش معاك واهلك ومالك بيرجع كل منهم يتقسم في الاخر. المال والاهل بيقسموا بعض. اللي انت بتجمعه، اللي انت بتجمعه بيروح فين؟ كله بيقسم بعضه عشان خاطر الميراث. وتلاقي الاخ واكل اخته، وتلاقي الاخت عاوزه تاكل اخوها، تلاقي الدنيا اتربعت على قلوبهم، وكل واحد يقول لك انا عاوز مالي، انا عاوز جاهي، انا عاوز سلطاني. عندما يموت الانسان يذهب وراءه المال والاهل والعمل، وعند ذلك ينادي عليك رب العباد سبحانه وتعالى: ذهبوا وتركوك وفي التراب وضعوك ولو ظلوا معك ما نفعوك وأنا الحي القيوم الذي لا أموت. هو من؟ هو الله. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا وأفنى الموت أهليها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت سقيها. واعمل لدار غد رضوان خازنها الجار أحمد والرحمن نشيها. قصورها ذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها.
فصدق النبي صلى الله عليه وسلم عندما قال لنا: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره الإسلام. قيل: وما هذا الشرح يا رسول الله؟ قال: نور يقذف به في القلب. قالوا: فهل هذا النور من علامة تعرف؟ قال: نعم، الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت، والاستعداد للموت قبل أن يأتي ملك الموت. عندما يأتيك ملك الموت ويقول لك: لقد بقي من عمرك ساعة، لقد بقي من عمرك يوما، فماذا تقول ملك الموت؟ أمهلني يوما إلى هذا اليوم لكي أتوب إلى الله. يقول لك: فنيت الأيام فلا يوم. ثم يأتي إليك مرة أخرى ويقول لك: لقد بقي من عمرك ساعة، أمهلني ساعة إلى هذه الساعة لكي أتوب الله. يقول لك: فنيت الساعات فلا ساعة. ثم يظل معك حتى حال الغرغرة، ثم يتلو عليك قول الحق سبحانه وتعالى: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. محدش بيسيب من عمره حاجة، ولا حد بيفضل من عمره حاجة، ولا حد هياخد من رزق حد حاجة، ولا حد هياخد من عمر حد حاجة، ولكن ارجعوا إلى الله واعملوا صالحا. تاني شيء الناس مفكرها سعادة المنصب. أي واحد فينا في منصب يحافظ عليه ويحافظ على نفسه ويتقي الله فيه، عشان خاطر انت هتنسهل عن كل حاجة. هارون الرشيد عندما حضرته الوفاة قال لمن حوله: احملوني إلى قبري لكي أنظر إلى ما فيه. احنا النهاردة هل معقول احنا بنفتكر قبورنا إلا في لحظات عند دفن عزيز أو غالي، ونبكي بكاء شديد عندما نصل إلى المقابر، وبعدها بلحظات نأكل ما لذ وطاب من الطعام، نأكل أحلى حاجة، كل اللي احنا مش قدرنا ناكله في الأيام اللي فاتت. بنيجي يوم الميتم وناكل كل حاجة وأفضل حاجة، ونعزم ونجيب فلان ونجيب علان. طب اللي مات ده كان نفسه ياكل، ما كلش ليه؟ ما لقاش. الناس مفكرة كل حاجة دايما. هارون الرشيد عندما حضرته الوفاة قال لمن حوله: احملوني إلى قبري لكي أنظر إلى ما فيه، أنا عاوز أشوف القبر بتاعي. وعندما وصل إلى قبره بكى وعلى بكاء. ثم تلا قول الحق سبحانه وتعالى: ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية، ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية. ثم رفع وجهه إلى رب العباد سبحانه وتعالى وقال: يا من لا يزول ملكه ارحم من قد زال ملكه، يا من لا يزول ملكه ارحم من قد زال ملكه. المال مش نافع ولا المنصب شافع إلا من رحم ربي سبحانه وتعالى، إن إلا التقوى اللي هينفعك تقواك، اللي هينفعك عملك الصالح، مش مالك ولا منصبك. والسعادة الوهمية الثالثة بقى اللي البعض بيفكر إن هي سعادة في الشهرة. أيام الزكاة وأيام الصدقة تلاقي واحد ربنا كرمه وهيطلع زكاة ماله، أو هيطلع زكاة زرعه، أو هيطلع صدقات في شهر رمضان أو في الأشهر الحرم. تلاقي الأيام اللي هي المواسم اللي هي بيبقى فيها صدقات وزكوات وكلام من ده، تلاقي الواحد بيبقى ماشي معاه 5 6 انفار. عشان إيه؟ يقول لك هيطلع الزكاة، هيطلع الصدقة، النهارده هيطلع للفقراء والمساكين. زي الأيام دي، الأيام اللي احنا فيها دي، تلاقي الانتخابات على الأبواب، انتخابات مجلس الشعب على الأبواب، وتلاقي أعضاء مجلس الشعب شغالين في المياتم، ما بيسيبوش ميتم، في الأفراح ما يسيبوش فرح، في كل شيء ما يسيبوش. مع إن أول ما الدنيا تهدى وينجحهم في الانتخابات ما تلاقيش مخلوق منهم بيبص لواحد ولا اتنين ولا تلاتة ولا أربعة، وتلاقيهم ناشرين فيديوهات على النت يقول لك إيه ده احنا بنساعد الفقراء والمساكين. الفقراء والمساكين في أفقر منهم، في ناس تانية أكتر منهم. مش بتنزلوا الشارع ليه وتكلموا الناس إلا في الأوقات المعروفة أو عاوزين تنشهروا فيها. من سمع الله به، ومن رأى الله عنه. ويقول لك النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا هذا الشرك فإنه أخفى من دبيب النمل. قيل: وما هذا الشرك يا رسول الله؟ قال: الرياء. طيب أنا وأنا قاعد النملاية هتمشي من رح مني، أحس بيها؟ لا، عمرك ما تحس بنمل ماشي رح منك. تحسش بالنملة إلا إذا دخل جوه الملابس ومسك جسم الإنسان كده ولدغه جرسه، يبدأ يرجع لربنا. النملة جرستك هتبدأ تعرف إن في حاجة. يوم ما يحصل لك حاجة هتبدأ ترجع لربنا وتتجي ربنا. والله كل واحد فينا مسؤول، وكل واحد فينا لازم يحافظ على نفسه، زي ما قال لنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره الإسلام. قيل: وما هذا الشرح رسول الله؟ قال: نور يقذف به في القلب. قالوا: فهل هذا النور من علامة تعرف؟ قال: نعم،
الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت. الناس مفكرة إن السعادة في المال وفي المنصب وفي الشهرة، مع إن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لخص لنا السعادة في حديثين اتنين. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيقول إيه؟ إن إحنا لازم نرضى، الرضا، ولازم نحافظ، ولازم نبقى فيه سعادة، ولازم يبقى فيه شكر. الشكر اللي هو ان احنا اللي احنا عملناه ان اليومين دول عدمانين ومفيش ومش معانا ومش عندنا، ونقعد نقول ان احنا ما عندناش واحنا ما معناش واحنا ما. طب انت تشكر ربك. ده القرآن اللي قال لئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد. شكر نعمة وكفر نعمة، شكر وكفر. طب انت فين بقى يا عمي؟ فين الشكر والكفر اللي انت وصلته؟ انت بتشكر؟ لا، انت بتكفر. منين؟ ومفيش ومش عندي ومش معايا والعيال والظروف ودايما ودكتور ومستشفي وعلاج، تلاقي مفيش بركة. مع ان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لخصنا السعادة في الحديث: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس هذا إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس هذا إلا للمؤمن. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس هذا إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. الحمد لله والشكر لله على ما أنعم علينا من خير كثير ورزق وفير وتوفيق من الله للعمل الصالح. شكر نعمة وكفر نعمة. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس هذا إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. لما يصيبك حاجة تصبر على البلاء وتقول يا رب أجرني في مصيبتي. ده صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما قال: عندما يصاب الإنسان يقول اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. بس قولها وهتلاقي الفرج جاي. والله الفرج جاي، الفرج جاي إن شاء الله سبحانه وتعالى. اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. إنما احنا دايما لما أول واحد بيصيب مصيبة يقعد يقول اشمعنى أنا يا رب، اشمعنى أنا يعني هو ما فيش في الدنيا إلا أني، ما فيش في الدنيا إلا أولادي، ما فيش في الدنيا إلا زوجتي، ما فيش في الدنيا إلا أمي، ما فيش في الدنيا إلا أبويا، ما فيش في الدنيا إلا مش. دايما على طول ما فيش ما فيش ما فيش. مع ان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لخص لك الكلام: عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خير وليس هذا الا للمؤمن. ان اصابته سراء شكر فكان خيرا له، وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس هذا الا للمؤمن. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من بات امنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكانما حيزت له الدنيا بحذافيرها. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيقول لك في الحديث ايه؟ من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. احنا الحمد لله عندنا خير كتير، وبنتلاقي الواحد فينا في ايام الرز يشتري رز ويعين، يشتري غلة ويعين. وعاد في دلوقتي العيش بيتوزع على البطايق، بتروح تجيب العيش ويبقى عندك غلة ويبقى عندك رز وعندك كل حاجة، وفي الآخر منين؟ مفيش. مش معانا، مفيش شكر خالص، مفيش رضا. الرضا احنا نزعناه، عشان كده البركة قلت وما عادش واحد فينا بيشكر ويقول الحمد لله. من بات آمنا في سربه. لو عندك بس عندك قوت يومك ونايم في سريرك وربنا حاش عنك المرض وقاعد مع ولادك وعندك قوت يومك بس، انت كده في سعادة. من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. يا صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما قال لنا: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره الإسلام. قيل: وما هذا الشرح يا رسول الله؟ قال: نور يقذف به في القلب. قالوا: فهل هذا النور من علامة تعرف؟ قال: نعم، الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت. فصدق النبي صلى الله عليه وسلم عندما علمني وعلمكم أن السعادة ليس في المال ولا في المنصب ولا في الشهرة، ولكن هي سعادة في الرضا والقناعة، وكنز لا يفنى. فنرجو من الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ويعلمكم كما علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره الإسلام. قيل: وما هذا الشرح يا رسول الله؟ قال: نور يقذف به في القلب. قالوا: فهل هذا النور من علامة تعرف؟ قال: نعم،
الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.